تخيل ان مسيرة لاعب كاملة تتغير في 30 يوم، من لاعب بيدور على فرصة حقيقية لإثبات ذاته لعريس ملعب الاتحاد والمحرك اللي بيدي طاقة إضافية لماكينة أهداف بيب جوارديولا. النهاردة احنا مش بنتكلم عن تألق عابر، احنا بنتكلم عن مبدأ الندرة في الموهبة، المواهب اللي تقدر تنفجر في سيستم معقد وصعب زي سيستم بيب جوارديولا نادرة جدا. وعمر مرموش أثبت انه العملة الصعبة دي بعد ما تحول لمحطم طموحات نيوكاسل ومهندس طريق السيتي صدام كوني مرتقب امام ارسنال في ويمبلي. ليه مرموش رفض اغراءات اتلتيكو مدريد؟ وايه السر ورا سلكان ايرلينج هالاند اللي قرر يضحي بطموحه الشخصي علشان خاطر عمر مرموش؟ اوعدك بتفاصيل كامله عن الملحمه الناريه المرتقبه والتوقعات لملحمه ويمبلي الحد القادم وصدام العقول بين ارتيتا وجوارديولا. النهارده هنفكك شفره الفرعون اللي مهد الطريق لاول خطوه في حلم الرباعيه التاريخيه. اربطوا الاحزمه لان اللي جاي فيه تفاصيل تكتيكيه وانسانيه محدش خد باله منها خالص وسط الصياح والاحتفالات. مباراة اياب نصف نهائي كاس الرابطة ما كانتش مجرد تحصيل حاصل بعد نتيجة الذهاب، دي كانت ليلة اثبات جدارة لعمق تشكيل السيتي. جوارديولا دخل المباراة وهو عارف ان نيوكاسل تماسيح في المرتدات، بس مرموش كان راكب الماتش من اول دقيقة وحط بصمته اللي غيرت كل الحسابات. في الدقيقة 6 مرموش قدم درس في التحرك الذكي ونزل سحب المدافع اللي بره منطقته تماما وعمل 1 2 عبقري بالكعب واتحرك في المساحة الفاضية بسرعة البرق. الذكاء هنا مش بس في التحرك لكن في الخطأ القصري. مرموش بوضعيته اكبر الكوره انها تخبط في رجل المدافع وتدخل الشبكه، وهو ده الفرق بين المهاجم العادي والمهاجم اللي بيخلق الفوضى في دفاع الخصوم. في الدقيقه 28 مرموش اثبت انه بيمتلك ثبات وقوه عزيمه عاليه جدا. تابع تسديده سيمينيو بمنتهى اليقظه، وفي وقت الدفاع كان فيه بيتفرج مرموش كان بيطير علشان يوجه رأسيه متقنه داخل الشباك. ثنائيه في نص ساعه قتلت الماتش اكلينيكيا وخلت مرموش هداف الفريق في البطوله بتسجيل 3 اهداف زائد رجل المباراة. التحول المرعب في الملعب ده ما كانش هيحصل لولا قرار استراتيجي عبقري اخده مرموش واداره السيتي ورا بكواليس. شهر يناير اللي فات وكلاء اللاعبين ما بطلوش رن على مرموش، عروض من تركيا وعرض ضخم من اتلتيكو مدريد. المنطق بيقول ان انا لو قاعد دكه وجالي نادي زي اتلتيكو مدريد بيلعب في الدوري الاسباني مش هفكر مرتين، وخصوصا لو هتبقى فرصه لعب اساسيه في الليجا الاسبانيه. لكن لو حللنا الطبقات الخفيه للقرار هنكتشف ان البقاء هو كان اذكى خطوه في مسيره مرموش. طبعا لو كان راح لتركيا كان هتكون خطوه للوراء بتبعده عن الاضواء، اما عرض اتلتيكو مدريد فكان فخ فني. اسلوب سيميوني بيعتمد على دفاع اللو بلوك والدفاع المستميت، كان هيأيد قدرات مرموش الهجوميه ويقتلها. مرموش لاعب تحولات وبيحب المساحات اللي بيخلقها سيستم بيب جوارديولا. الاستمرار تحت ايد بيب جوارديولا يعني انك بتتعلم ازاي تكون لاعب سيستم متكامل، وده اللي خلاه النهارده عنصر اساسي في ماكينه السيتي. سواء بيب جوارديولا استمر او مشي في نهايه الموسم، مرموش خلاص حجز مكانه في الصفوف الاولى. اما عن ظاهره السلكان دايما بنسمع عن غيره النجوم، خصوصا لو لاعب جديد جاي يسحب منك البساط في مركزك، لكن اللي عمله ايرلينج هالاند مع عمر مرموش هو المعنى الحرفي لكلمه السلكان ونقاء الروح الرياضيه اللي بتصنع البطولات. هالاند كان قاعد على الدكه بيضحك وفرحان من قلبه لاهداف عمر مرموش وكانه هو اللي مسجلها، ولما هالاند نزل في اخر 20 دقيقه والكل كان مستني منه يسجل علشان يكسر صيام التهديف اللي استمر 10 مباريات، هالاند عمل لقطه للتاريخ. استلم كره ذهبيه وكان يقدر يحطها في الجون بسهوله، لكنه فضل يمررها لعمر مرموش علشان يهديه الهاتريك، ورغم ان مرموش ضيعها في النهايه الا ان الرساله وصلت. سيكولوجيه النجم العالمي عند هالاند اتخطت الارقام الفرديه وبقت بتتمحور حول نجاح المنظومه. الثقه المطلقه في النفس هي اللي بتخلي نجم زي هالاند يفضل صناعه الفرحه لزميله على انه يدور على مجد شخصي مزيف. بس دلوقتي العالم كله حاطط ايده على قلبه ومستني يوم الاحد 22 مارس، لان ملعب ويمبلي هيكون مسرح للفصل الاول في صراع الرباعيه التاريخيه. الماتش هيبدا الساعه 6:30 بتوقيت القاهره، والمواجهه مش بس بين فريقين، دي بين الاستاذ بيب جوارديولا وتلميذه النابغه ارتيتا اللي حول ارسنال لند حقيقي للسيتي. لو هنقارن بين الارسنال والسيتي مقارنه تحليليه قبل موقعة لندن، مانشستر سيتي محقق 8 القاب مقابل لقبين فقط للارسنال. اخر تتويج للسيتي بالبطوله كانت نسخه 2020-2021، اما اخر تتويج للارسنال كان في 1993. نسبه الفوز في النهائيات للسيتي وصلت ل 89%، فاز ب8 نهائيات من اصل 9، اما نسبه فوز الارسنال فهي 22% وخسر 7 نهائيات من اصل 9. هنا التاريخ بينحاز للسيتي بوضوح، خصوصا في كاس الرابطه اللي بيب جوارديولا بيعتبرها بطولته المفضله. بس ارسنال السنه دي مختلف تماما، والنهائي ده هو حجر الزاويه للي جاي في الدوري ودوري الابطال. تصريحات بيب جوارديولا كانت واضحه، ارتيتا جعل الارسنال منافس في كل مكان، وده معناه اننا هنشوف معركه تكتيكيه للتاريخ. في النهايه احنا قدام قصه ملهمه، بطلها لاعب مصري ما استسلمش
ابدا. بعد 6 سنين من الكفاح في الملاعب الاوروبيه والاحتراف الشاق، عمر مرموش دلوقتي على بعد خطوه واحده من رفع اول بطوله رسميه ليه في اوروبا، ومن الباب الكبير باب مانشستر سيتي. مرموش اثبت وبيثبت ان الاجتهاد لاقصى درجه هو المفتاح اللي بيفتح ابواب التاريخ. وسؤالي ليكم يا وحوش، تفتكروا مرموش هيقدر يزور شباك الجانرز في ويمبلي ويحقق اول لقب ليه، ولا خبره ارتيتا ورغبه الارسنال في كسر نحس النهائيات هيكون ليها راي تاني؟ اكتبوا لي توقعاتكم لنتيجه المباراه في التعليقات، وبشكرك انك وصلت لحد هنا، وما تنساش اللايك والسبسكرايب وتشوف الحلقات اللي فاتت وتتابع الحلقات اللي جايه، واشوفكم في حلقات تانية جايه كتير، وسلام.